السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين مع الصحيحه؟ غبرت عليكم، والله الا غبرت عليكم، ما عرفتش، ما بقيتش نعرف تنهضر. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ الميمات الغاليات، تحية لكم خاصه، وما نساوش الجالية المغربية اللي عايشه في اوروبا من داخل الوطن ومن خارج الوطن. تحية لكم كبيرة وبوسه لكم كبيرة من القلب. سمحوا لي البنات، غبرت عليكم، ما بقيت نلوح لكم حتى شي فيديو. كانت عندي شي ظروف عائليه، لا داعي نعطيكم الطاقة الايجابيه، نعطيكم غير الطاقة السلبيه. ما نبقاش نقول لكم مشاكل، واصلا ما نقدرش نقول لكم شي حاجة اللي ما غتقالش. المهم كانت عندنا شي مشاكل عائليه، الحمد لله تحلات باذن فرج الله، وكل شيء فرج علينا الله، الحمد لله. هادشي اللي كاين، وكان شي مرض وكان المهم مخلطه. ايوا الحمد لله كلشي تقادس. ودابا غندير معكم واحد الفيديو. جيت عند واحد الصديقة ديالي، تعرفت عليها الخوت الخواتات، تعرفت على واحد الصديقة عزيزه عليا والله يعمرها دار، وهي خياطة ونفس الوقت هي صحراويه، ونفس الوقت كدير داكشي المنتجات صحراويين، بحال اللحسه، بحال التبريمه، بحال اي حاجة يخطر في بالكم، ماسكات الوجه، اي حاجة عندها. ودابا جيت عندها، واحد بنت العائلة عندنا خدات من عندها لحسة صحراويه ولقات على يعني واحد المفعول، ما نعاودش ليكم، لقات على يعني اقبال عليها وعطاتها نتيجه. ودابا جيت بغيت ناخذها ليها، ودابا جيت عندها بغيت ناخذها من عندها، قالت لي صيفطتني سخرتني عندها، وقلت علاش ما نشارك مع المتبعين حتى هما يستافدوا. والا كان ساكن مدينة برشيد راه يقدروا يعرفوها. هي مسكينه يلاه حلت، يلاه دارت هاد المشاريع، بغات زعما باش تعرف. راه هي ساكنة في الدخلة ديال سيدي عمر، مهم راه معروف حدا حمام فايزه. مهم انا غنعت لكم فين كاينه شي حمام فايزه، كتطلعوا بحال اللي غادي نطلعوا لسيدي عمر، راه هي على يدكم اليمين. هاد السيدة الله يعمرها دار وعندها الخياطة، ما نعاودش لكم. وفعلا دارت لي واحد الجلابه صرعتها ليا الصراحه، وقلت علاش ما نشارك مع اي حاجة نشاركها مع المتبعين ديالي. المهم البنات راه بغيت نشارك معكم منتجات اللي كدير، ما نعاودش لكم. ها نتوما هاد اللحسه الصحراوية البنات راه واعرة واعرة، خطيرة خطيرة، ما نعاودش لكم. وطاقناها على اليد، ماشي شي حاجة اللي غتقول لكم لحسة ولكن ما تعرفوا شنو دايرة فيها. هذه مخدومة على اليد وما نعاودش لكم. ها نتوما شفتوا هذه اللحسه الصحراوية. ودابا راه كنشجع فيها باش هي دير قناة. كون قلت لها علاش ما ديريش قناة هي يعني تستنتجي منها، ويعني هادشي كلشي اللي عندك يعني ديري افكار اللي عندك تشاركيها مع المتبعين، علاش لا، كلشي ممكن. ها انت البنات كتجيب حتى التويبات، هاد التويب عاجبني يا اختي، عاجبني. ها نتوما غنوري signal، ها سينيالات اي حاجة. هادو البنات هذا ال signal خطير خطير البنات، وفعلا قالتها ليا طبيعي، فيه منتوجات طبيعية وخطير بالنسبة للثه واللي مريض ليه الفم كيدوز ليه بالدم، وهادي راه ما نعاودش لكم. هاد ال signal خطير قالت لك في الماء وتشربيه، يمكن يشربوا واخا يدوز ليهم في فمهم راه طبيعي. ها انتم سمعتوا البنات، والله الا قالت لك زوين. شحال تيدير حياة؟ 2400. قالت لك 2400. كراتيب كبيرة يعني كافيه العائلة كاملة، زوينة رائحة الفم. وكاع البنات ما خسارش فيكم، كاع اللي حاجة اللي توافقكم على الفم راه ما يهمش الفلوس. راه كاين اللي كتشري سينيالات ولكن ما كيقضي لكم والو، يعني الفم ديالكم كيبقى هو هو. ولكن هذا راه شكراتو ليا وضروري غناخذ من عندها شي واحد. اللي عندها abcès حتى هي تحط غير شوية عليه. وبسميتو البنيات اللي عنده التالون في اليد، البنيات اللي عندهم التالون في اليد يمكن تشدي غير شوية وتحكيه وديري بحال هكا واحد القطينه وتخليه عليها، من بعد مده 3 ايام ولا 4 ايام كيبدا يحيد داك التالون اللي عندك في اليد، حيت مصايبين الحاجة الطبيعية. ها انتم سمعوا البنات، هذه الفكرة هذه ما كانتش على بالي. قالت لك ديال التوله حتى هي كيقضي ديال التوله المخيره. هذه اختي شنو هي هذه؟ هذه صابون، هذه كريم شجرة الشاي. فوائد ديال شجرة الشاي راه معروفة لا تحصى. شي حاجة طبيعية للوجه اللي عنده الحب الشباب، اللي عندها les taches، اللي عندها الكلف، تسبغات، هذا راه زوين. هو والصابونه، الصابونه دابا خرج commande، راه مشاو داو الناس ال commande ديالهم وما بقاش عندها صابونه. والله الا جيت عندها باش ناخذ صابونيه قالت لي غنجيبهم لك، نجيب لك الصابونيه الا بغيتي. المهم راه عندها كلشي. بالنسبة للحصه الصحراوية هذه هي اللي مجربه، وعلاش انا جيت بغيت نشاركها معاكم حيت مجربه داكشي علاش، وبغيت زعما تعاود تاخذ قرعه. راه جيت عندها وقلت علاش ما نشاركها مع المتبعين. انا غناخذها وغنشاركها مع المتبعين، وحتى اللي كاع اللي ساكنين في برشيد يقدروا يعرفوا يجي ياخذوا من عندها. هذه مصاوبه لينا على اليد، حويجات طبيعية. ما فيهاش ال sirop، ما فيهاش الفانيد، فيها الذروة ديال الجمل، فيها الزيت البلديه، فيها العسل، فيها نوتيلا واللوز والكركاع وداكشي. راه عارف داكشي كله طبيعي، شي حويجات طبيعيين كتبين النتيجة من تقريبا من 15 يوم. 15 يوم، 15 يوم. دابا عاد كتبين عندي النتيجه. commande باغا نصيفطو للسعوديه، راه كنصيفط خارج المغرب وداخل المغرب. وداخل المغرب، ها اي انتم بلاصة سمعوا. نصيفط لكم الامانة ديالكم. ها انتم سمعوا اللي تواصلوا معايا في الامانه، واللي قريب راه يجي عندي، مرحبا به. هذاك الشيء اللي كاين. وسرعوا بنات اللي ساكن في مدينة برشيد، راه لحسة صحراويه خطيره، وراك نتوما عارفيني. السيمانة دايرين فيها promotion. اييه، سمعني. 200 درهم اللي خدا جوج، غنخليوني غير 3600. مخيره. دايرين فيها. ها انتم سمعوا البنات، شتي هذا قدام الربح. ناسبة اسمو رمضان، حنا غنديرو لكم promotion فيها كدير 200 درهم، والبنات كاين اللي كيبيعها ب 4600، حنا تنبيعوها ب 200 درهم الثمن اللي هو ايوا ها معروف انتم عندنا. البنات شفتوا. اللي خدات جوجات كنحيدوا ليهم، كنبيعها ب 3600. مخيره. وما كذبش عليكم، انا راكم كتعرفوني كنقول لكم الصراحة وكنجيب لكم شي حاجة اللي متقونه وعلى النفس. راه ما نعاودش لكم هاد اللحسه الخطيره. وبالنسبة لهاد ال signal حتى هو راه واعر بالنسبة للفم، وكلشي كيشكروه صراحه. وهاد الكريم وراه كاينه الصابونيه البنات. حا يمكن يستعملوه رجال ونساء. هاكاك. اللي عنده الحبوب ديال les taches ديال حب الشباب. كيحيد الحبوب. هو راه في الاول فاش كديريه في الوجه كتحسي بحال الحريق. ولكن راه بارد. بحال دايرة l'alcool. كيبرد على الجسم. الحاجات الطبيعية غير بشجرة الشاي، والفوائد ديال شجرة الشاي راه معروف. ايوا ها انتم سمعونا البنات، راه كنشارك معكم اي حاجه. المهم راه عندها داكشي اللي خطر في بالكم عندها، و حتى القويلبات كديري قويلبات. ويلبات، كريم. قويلبات، اللي بغى بالنسبة للقويلبات واللي بغى اللحسه كلشي موجود عندها. واللي بغى النمرة ديالها. كاين ديال الحمام، كاين الشقوق ديال الشعر، اللي بغات شعرها يطول وما يبقاش يطيح. حتى هو بثمن مناسب. وها انتم عندنا سمعوا. 20 درهم سميتو. القريعه. القريعه ولا الساشيات، كما راه كيديروا لنا الساشيات كما راه فاش، وفيها 33 عشبه. عشبه. وسمعوا البنات، اللي بغات هاد السيدة تواصل معايا ونكتب لكم النمرة ديالها في اول تعليق وتواصلوا معاها. واللي جا ساكن هنا في مدينة برشيد يتواصل معايا، نعطيكم النمرة ديالها، غنكتب لكم في اول تعليق، غنخليها لكم ضرورية. اللي بغى يتواصل معاها مرحبا والف مرحبا، وقول لهم من طرف جيت عندكم من طرف مطبخ امل امل، وراه هي غتهلا فيكم وغتدير معاكم داكشي في متناول الجميع. ايوا هذا ما كاين الخوت. المهم راه شاركت معاكم غير باش ما نقولش لكم، باش ما تقولوش راه غبرت عليكم، راه سمحوا لي البنات، راه عندي ظروف، ولكن الحمد لله انا رجعت لكم ورجعت معاكم، رجعت الجديد. وعواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم بالصحة والعافية وكل ما تمنيتوه الخوت، وكنبغيكم وراه كنموت عليكم وراه كنتوما في القلب. هذا ما كاين. وعندها بالنسبة للبيجامات، راه كدير بيجامات، كدير جلالب، خياطة، ما نعاودش لكم الفصاله. انا باش عجبتني عندها الفصاله واعرة. انتم شوفوا الكروسه ديالي فين حاطاها بنتي، فصاله عندها الفصاله. ها انتم عندها الحويجات ديال الدراري. ثمن مناسب. ها انتم الخوت. 16 ديال البيجامه كيدوروا فيهم اللوينات. غتقدي. خسارة ماشي قدي، ها قد بنتي. كيتيريو هاد. كيتيريو يمكن لبسها حتى انا. كيتيريو. هادشي اللي بقى هما اللوينات اللي بقاو 16. ثمن مناسب. ها انتم الخوت زوينة والله الا بالنسبة، وعرفتوا الثوب ديالها رطيطب. ها انتم السروال ديالها. قلنا هذه حتى هي البنات. هذه حتى هي اللي كيبغي شي حاجة طويلة، بالنسبة اللي كيبغي الطويل واللي تيبغي القصير. نوريهم هذه اللي في الماركة. ها انت هذه الخوت عندها حويجات زوينين الصراحة، وهي مسكينه يلاه فتحت هذا المحل، بغات زعما باش تعرف باش الناس يعرفوها. وعندها الخياطة راه ما نعاودش لكم، حيت انا صرعت لي واحد الجلابه داكشي من كثرة ما عجبتني كنشكرها بزاف. وانتم عارفين المتبعين راه اي حاجة كتكون خارجه من القلب. ايوا هذا ما كاين، الله يسهل عليها حتى هي مسكينه، يا ربي يسهل عليها والله يهديها حتى هي باش دير قناة وتلوح هذا الشيء. علاش لا؟ قناة كاينه ولكن على عكس. سمعوا الخوت راه عندها قناة كتلوح في الفيسبوك كتلوح في تيك توك وكتلوح في الفيس. المحل ما عنديش الوقت، القناة كتمشي معطلة. بصح. انا المحل اللي شغلني. بصح الخوت انا سمعوا. خصني ندخل الويفي الصراحة المحل. بصح كاينه. يعني كنت المحل فيه الويفي. اي حاجة تلوحيها. غنلوح جليبات. بصح وتلوح حتى الفصاله. غنلوح لكم على انواع بصح. يعني راك عارفين هذاك الشيء التقليدي راه بصح اختي كثير ومختلف، وكل وشنو كيبغي، كل وشنو كيبغي. الزواق اللي كاينه. كل وشنو الذوق ديالك. بصح اختي. وهذا ما كان. والله يسهل عليك، امين يا رب العالمين. انتم بالنسبة لل plaqueur، بالنسبة للروايح اللي بغات راه تجيبها لها هي، داكشي ديال عندها ديال اوريفلام وافو، ياك؟ اوريفلام افو. كلشي عندها. ديال البارا. عندها. حتى شي حاجة ديال البارا. هانتوما. قالت لك هذا signal ديال para. هذه ديال ال para، ما كنجيبش انا شي حاجة اللي هي ما ماشي زوينه. اللي نبغيه لنفسي كنبغيه للناس. هذاك الشيء اللي كنسمعوا. كلهم هادو para. ريكسونات، شيشات ديال السنان، وثمن مناسب. ال signal دايرة 20 درهم، دايرة 5 دراهم. يعني هذا بقى بوحدو 25 درهم. وديال ال para، ماشي سميتو شي حاجه. هادو تا ريكسونات هما ديال ال para، كلشي هادو ديال ال para. ها انتم الخوت شفتوا، والله يسهل عليك الحبيبة ديالي تتيا وتسهل عليك في هذه القناه. وكنتمنىك ديري قناه، والله كنتمنىك ديري قناة ضروري. مهم الخوت، هذه صاحبتي وهذه صاحبت معاها، راه صاحبه عزيزه وديال القلب صراحه، تقال الله يعمرها دار. كي عرفتها النهار الاول باقا هي هي. والمهم اخوت، الا بغيتو النمرة ديالها غادي نكتبها لكم في اول تعليق. المهم داكشي ديال الغلط البنات، على اللي ما بغاش يغلط، على اللي ما بغاش يغلط الخوت. المهم هاد الحصة راه كريم ديال المؤخرة. عند كاين المؤخرة والصدر. ها انتم عندنا سمعوا. القويلبات، اللي بغى الاوكيبي، اللي بغى ديال الاعشاب. الحصة على حسابي ولا تقليدي، انا تنصاوبها بيدي. ها انتم. تنوقف على السيدة بالقوام ديالها، شي حاجة اللي طبيعيه، وكنبيع بوجهي. مرحبا، جيو عندي حتى المحل. تاخذوا داكشي هكا bio وتاخذوا من هادشي اللي كاين اختي، والله يسهل عليك. والله الا البنات راه زعما اللي ما بغاش ياخذها، المهم راه جيو عندها قبل ما تتقاضى، قبل وهي دايرة promotion فيها قبل ما كدير 4000 ريال، دايرة 3600. هكاك ما نعاودش لكم. دابا انا جيت ندير قرعه، ايوا هي دابا ما بقاش ليها. والمهم راه اللي بغيتو راه غتجيبها لكم، كدير recommande كتجيب لكم. ايوا هذا ما كاين الخوت، وهذا هو la vidéo ديالي، كنتمنى يعجبكم هاد la vidéo. المهم رانا ما ناسياكمش، راكم نتوما في القلب وعزاز من عليا. ايوا هذا ما كاين، وبغيت نقول لكم عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم الصحة والعافية كل ما تمنيتو. وبسلام عليكم البنات، ما تنسونيش من اللايكات وال partage وكومونتيرات زوينين، وباش تحفزوني باش عاد نعرفكم واش نسيتوني ولا ما نسيتونيش بالكومونتيرات. يلا تهلاو ليا في روسكم، والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.